الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. ما شاء الله ما شاء الله. سلام عليكم الاستجابة لي. إن الذين تدعون من دون الله ما شاء الله ما شاء الله لن يخلقوا ذبابا ما شاء الله ما شاء الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. दर्जा एक से जो बच्चे हैं जरा ध्यान से सुने, आपको सीखने को मिलेगा इंशाअल्लाह. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ما شاء الله. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز. الله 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 ما شاء الله. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. الله الله. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. ما شاء الله ما شاء الله. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
وإلى الله ترجع الأمور. يا لا إله إلا الله واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير. ما شاء الله. يا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم